لكل ال fans لإلي من لبنان، عم بخص اللبنانيين لانه عيد الاستقلال اللبناني بهذا النهار، وانا شوي هيك زعلانة لانه ماني حاسه فعلا بعيد الاستقلال اللبناني طالما كلهم بقلب البلد بعدهم متخانقين ببعض ومش عم بيقدروا يوصلوا لحتى لاتفاق ويكونوا عن جد بصف واحد. فبقول بتمنى انه سنة الجاي عيد الاستقلال اللبناني يكون استقلال حقيقي ونكون كلنا راي واحد وقلب واحد وموقف واحد لعن جد هالوطن يرجع مثل ما كان ويقف على اجري. هون بعتبر في استقلال لبناني. ميرسي وبوس كل اللبنانية وكل ال fans تبعي من لبنان.